من يقولون شلون عرفت انا عراقي، تفضلوا الكلاوات عراقي يا جماعة، تفضلوا. هسه كل الناس دا يقولون، دا يكتبون بال comments مسيطرة تنننن، بس هذا اللي ما يعرفون بعد. يعني هذا مو صوتك، صوتي اني اللي قبلت ايديك. حبيبي، شنو سويت ورا هذه الصورة؟ يلا امشي تشوفني الشرج يعني. ها، هذا بس الصورة، كلاوات مالتك. قولي لا، قولي كذب انا. أنا مو- بوسيني ايدي. شو ولي؟ تفضل تفضل، امشي ولي، يلا، مسيطرة كلاواتك. كل ما اقول لك بردان تجيبي لي بطانيه. لا، شو اجيب لك حبيبي؟ بطانية اجيب لك؟ اجيب لك مرة. آه، هو هذا قصدي. ساره، ساره. اجيب لك واحدة سمينة، هذا يموت كذا. استغفر الله العظيم، حتى هون جيتي روحي شو؟ ايش جاي تسوي؟ ارقص، تعالي ارقص دفكة. ايش قعدك بالليل حبيبي؟ بطني. سؤال. نعم. ليش النسوان يغارن من بعض؟ منو قال لك يغارون من بعض؟ شوف هاي البنية ايش قد حلوة. انت شو عليك؟ ليش تشوفين البنات العالم اصلا؟ شو عليك؟ هذا دليل انه انت تغارين، اذا ما تغارين خليني اروح احكي وياك. اغار زوجي مو البنية انا. ها، تغارين زوجك. فهمت على غلط اساس هسه انت الموضوع. زوجك منو؟ بالنسبة لي احلى واحد. خلينا حباب، خلينا اروح احكي. Excuse me. جنبيتك خجلتيني. لا، سويت لك احلى كيكة، تمام؟ حبيبي. جيبي واكليها. يعطيني اياها للكيكه. حلو، هذيك السوالف من الناس اللي هسه متزوجين، انت صرتي كنا اخويا. تدرين انت احلى من البقلاوه؟ ديرو هشام، كنا حسس ورحمة هذيك حبيبي ببداية لا، لا، لا. علاقاتكم، نحن وانت صرنا 5 سنين، كنا تومي جيري هسه. لا، جاب حس ورحمة بالنص. غير حب الغزال. آه. يعني. لا، مو غزال، لا. شنو شنو؟ غزل غزل إيه، تخيلوا حس حس غزال، لا. لا، هو يعني قصدي يزحف بالكلام. لا، مو يزحف، لا، يحب يحب. اكبر غلطه بحياتي. زوجت واحد لوتي لوتي ولو والبو بنات ولو. لا حبيبي، غيرت الأغنية أنت كلها. كل شيء ولو. يعني اني لوتي؟ يا أغنية حبيبي، هي يقول. يعني هسه انت ضايجه؟ ليش ليش؟ من يكون عندك وقت فاضي، إيه؟ ما عندك شيء، تعالي قاعدة معي يعني. وانا اطبخ وننظف وكل شيء اسوي. يعني هسه انت مثلا طبختي؟ إيه. اراويهم وش طبختي؟ لا. اندومي حبيبي، اندومي اندومي، يعني ايان لو قومه هسه يسوي يعني. يا عمري، الله يفك اسره يا قلبي، شنو تهمته؟ ما هو مريض مو مسجون، شنو هذا كلمة؟ خطي يا ابوي، اجيب لك جقاير. صدق صدق. بابا، كم سنة؟ كافي كافي، والله المفروض انت تصير. اشوف حتى هو يضحك.